Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Le parcours de français de la troisième année d'enseignement secondaire. Donc aujourd'hui, nous avons un oral de la séquence numéro 3. Donc l'oral, on va discuter les modalités d'organisation d'un débat. Donc dans la page 30 et la page 31 de ce livret. Donc on passe à la page 30 de ce livre. Donc, on va parler et on va discuter les modalités d'organisation du débat. يعني هنايا بحال غادي نناقشوا دونك الاشكال ديال لورغانيزاسيون ديال الديبا، كيفاش كننظموا ان ديبا. ولكن هنايا في هذه الحاله هذه كنشوفوا بان ان ديبا سور انترنت، يعني ان ديبا الكترونيك، ماشي دونك لي ديبا دابا هنا غادي يخرجوا لنا جوج الانواع. يمكن يكون ديبا في لا في ريال في الحياه الحقيقيه، ويمكن يكون افتراضي. دونك في هذه الحاله كنشوفوا ان ديبا. دونك اون فا لير هذا جو لي اي جو كومبرون جو لي لو دوكيمون سويفون. دونك هنايا نفهموا هاد لو دوكيمون. هاد لو دوكيمون مناش كيتكون من ان تكست مكتوب. هنايا بوستي هاد لو تكست هذا شكون كتبو راد. دونك هذا اسم مستعار كيتسمى اسم مستعار. دونك راد 91 ال Y سي ان انفيتي. دونك سي ان انفيتي. دابا هذا سي ان فورум. فواحد لو فورум كتلقى دي ممبر، كتلقى لي زادمينستراتور اللي هما لي زادمي، يعني اللي المشرفين على لو فورум. وهذا عضو من الاعضاء. دونك هذا العضو هذا علق ودار واحد البوست. شنو هو لو سوجي هو لو تري سيليكتيف بور او كونتر. واش انت مع لو تري سيليكتيف ولا ضده؟ اذا هو علق في هذا لو سوجي فوقاش هذا الشيء في لو 14 دو 2013 إنا وقت مع جوج دقائق و 30 سكوند. دونك هذا سي ان بوست فين في سكون ابل ان فورум. Donc on passe pour répondre aux questions. Donc j'entoure la bonne proposition. Donc ce message est publié dans une revue, ou bien dans un forum, ou bien dans un blog. Donc dans un forum. La deuxième question, il est écrit le 14 de 2015, le 14-3 2013, le 14 de 2013. Donc le 14 de 2013, voilà l'indication. Donc la date وقتاش تكتب هذا الفورم هذا le post هذا التعليق. L'auteur est Caroline 25 Rad 91 Y Christine. Donc هذا راد هو لوتور ديال هاد لو بوست. هذا هو اللي بوست هذا دونك هذا التعليق هذا ديالو. دونك l'auteur est-ce qu'il s'informe, écrit un commentaire, donne des conseils. Donc il écrit un commentaire. اذا كيكتب تعليق. هذا تعليق. دونك ما كيطلبش لي زانفورماسيون وما كيعطيش دي كونساي تمايا، مي عطى يعني في لو سوجي ديال لو تري سيليكتيف كيعطي رايو، كيعلق suivant بطبيعة الحال الرأي نتاعو. لو تيم دي دوكيمون لا تكنولوجي لونفيرونمون ليكول. دونك هنايا ليكول. دونك هاد الشيء عنده علاقة واش الموضوع متعلق بليكول ولا متعلق بلونفيرونمون ولا بلا تكنولوجي. دونك هنايا في هاد لو كومونتير donc il n'y a pas quelque chose qui indique l'école, qui indique l'environnement, la technologie. Donc هنايا donc donc هذا c'est un projet de communication. Donc le projet هذا c'est un projet de classe غالبا. Nous devons organiser un débat. Donc le débat غادي يكون dans une école غالبا. Donc c'est un projet de classe pour les élèves, je crois. Donc هنايا c'est pour l'école. Donc on passe à la page suivante. Donc la page 31. Donc je m'entraîne et je produis dans le cadre de notre projet relatif. إذا هنا في إطار المشروع الذي له علاقة بالأورغانيزاسيون دان ديبا. يعني هنا مشروع لتنظيم نقاش سور لونفيرونمون دون نوتر إتابليسمون. يعني هادو تلاميذ بغاو يديروا واحد لو بروجي دو كلاس. هاد لو بروجي دو كلاس يعني كيكون فيه دي جروب تلاميذ كيديروا دي جروب. هاد لو جروب ديال لي زيليف
بغا يدير واحد لو ديبا سور لونفيرونمون، يعني واحد النقاش، بغاو يفتحوا نقاش فيما يخص لونفيرونمون، يعني ال يعني البيئة في المؤسسة. دونك بوتيت جو ديسكوت، يعني أنا خصني نناقش، أنا كتلميذ خصني نناقش افيك لي مونبر دو مون جروب، يعني يعني أعضاء المجموعة. les étapes à suivre pour pouvoir réaliser cette manifestation. إذن أنا كتلميذ في إطار المشروع ديال القسم نتاعي، بغي يعني أنا والجروب نتاعي غادي نحددو المراحل اللي غادي نتبعوها pour réaliser cette manifestation، باش نحققو هاد التظاهرة اللي عندها علاقة بلو ديبا، دونك بغينا نديرو ديبا في المؤسسة باختصار شديد. دونك هنايا كي سو شارجغا دو لورغانيزاسيون دو ديبا، إذا شكون اللي غادي يتكلف بلورغانيزاسيون ديال لو ديبا. دونك هنايا كي فا فيغ كوا، دونك كل واحد شنو خصو يدير. كيل اي لا بيرسون انفيتي بور انيمي لو ديبا، إذا شكون هي الشخصية اللي غادي نستدعيوها باش ننشطو هاد لو ديبا. كون فوقاش، او فين، كي سوغا انفيتي شكون غادي نستدعيو من الحضور. دابا هذا استدعاء ديال شخصيه، ولكن هنا استدعاء الحضور، شكون هما الناس اللي غادي يحضروا في هاد اللي غادي يتعبئوا ولا اللي غادي يستافدوا من هاد لو ديبا. كاين ديمارش ادمينستراتيف اسويفر، شنو هي المراحل الاداريه اللي غادي نتبعوا باش نوصلوا ونحققوا هاد لو ديبا هذا. Donc petit b, je fais un petit compte rendu à mes camarades de classe à propos les résultats de cette discussion. Donc هنايا مني غادي تناقش نتا والاصدقاء نتاعك، donc qu'est-ce que tu vas faire، غادي تكتب واحد لو كونت روندي. donc هنايا nous avons écrit واحد لو كونت روندي، واحد التقرير فيما يخص هاد لو بروجي. donc dans le cadre de notre projet de classe relatif à l'environnement، إذا في إطار المشروع ديال القسم الخاص بالبيئة، moi et les membres de mon groupe، أنا وتلاميذ المجموعة، nous décidons d'organiser un débat، يعني قررنا باش نديرو واحد لو ديبا sur l'environnement. إذا هنا احنا حددنا الموضوع. chacun de nous prend son rôle، كل واحد فينا خدا الدور نتاعو. إذا cet événement aura lieu le 20 octobre، يعني هاد الحدث غادي يكون في 20 أكتوبر. nous allons demander l'autorisation du directeur، إذن هنا هذه هي لا ديمارش ادمينستراتيف. إذن خصنا نمشيو للإدارة ونطلبوا لوتوريزاسيون تقدر تكون كتابية وتقدر تكون شفوية. إلا مثلا المدير يعني نقولوها له شفوي، نقدر نكتبوا له une lettre administrative conventionnelle ونطلبوا l'autorisation de l'école، le directeur de l'école pour utiliser une salle، باش نستعملوا واحد لاصال ونطلبوا منه لاصال دي زيكسبوزي، يعني قاعة العروض. et à cette occasion nous invitons les élèves de notre classe، يعني شكون اللي غادي دونك كي سوغا انفيتي. دونك كاين عندنا لي زيليف ديال لا كلاس ديال مثلا الثالثه لا تروزيام اني دونسينيمون سكوندير دو نوتر كلاس، لو بريزيدون مثلا دو لاسوسياسيون دي بارون، مثلا رئيس جمعيه الاباء، اي تو لي بروفيسور دو ليكول، مثلا جميع الاساتذه ديال المدرسه. اي بوغ انيمي هاد لو ديبا، وباش ننشطوا هاد لو ديبا اون فا انفيتي ان كليماتولوج، يعني واحد الشخص مهتم بمجال البيئه فوالا والمناخ. اذا هذا سي ان بتي كونت روندو qu'on peut réaliser. Voilà, donc غادي ندوزو je m'évalue. Après avoir présenté mon compte rendu, je peux dire si. دابا هذا نورمالمون خصو يكون هادشي اورالمون، ولكن حنا كنديروه دابا هنا سور لاشين كنديروه ايكري، اما نورمالمون خصو يكون اورال. دونك لي كريتير دابا شنو خصنا، جو بو بروندر لا بارول بور انترفينير. دابا في القسم انت كتلميذ واش كتاخذ لا بارول، واش كتقدر في القسم تاخذ الكلمه وتتكلم؟ الا وي دونك غدير وي، الا نو دونك الا كنتي تلميذ مثلا يشارك وكي انترفيان في القسم يعني كتدخل، دونك غدير وي. جو بو انتراجير اورالمون افيك مي كامارد، واش كنقدر انا مثلا في الجروب نتاعي كنقدر نتفاعل مع الاصدقاء نتاعي؟ الا وي غادي ندير وي، لا نو سو نو. جو بو بيان ارتيكولي، واش انا كنقدر نعبر وكنطق اللغه الفرنسيه مزيان؟ الا وي غندير وي، الا نو نو.
جو بو اكسبريمي اون اوبينيون، واش كنقدر نعطي الرأي نتاعي، نعبر على الرأي نتاعي، ولا انا مثلا كنحشم، اولا مثلا ما عندي رأي، كيبقى الرأي غير لي زوطخ. دونك هنا الى وي وي لا نو نو. جو بو ستركتوري مي زيدي، يعني واش كنقدر نبني الافكار، يعني في الموضوع اللي كيتناقش واش نقدر نبني الافكار. دونك سي وي او بيان نو. انا غير كندير وي وانتوما لكم الاخر. انت شوف لا كومبيتونس نتاعك، انت كتلميذ شوف لا كومبيتونس نتاعك. جو بو بريزونتي اورالمون اون اكتيفيتي، واش نقدر نقدم واحد النشاط هي هكا شفويا. يعني هنا كتبقى واش كنرجعوا لهادي، واش تي بو ارتيكولي، واش تقدر تعبر وتنطق بالفرنسيه بشكل فصيح. فوالا tout ce qui concerne la séance concernant discuter les modalités d'organisation du DEB, de la troisième année d'enseignement secondaire parcours de français.